هو على النت ليل ونهار، عنده كل الأخبار، كل يوم بغير صورة، جروبات فيها كل المعمورة، وقته كله جيمات وأفلام، وانت معه بسفرك على المريخ، فاهم بالأزمات والجغرافيا والتاريخ. واليوم بيقول في خبر كبير، الكبير والصغير، الموظف والمدير، كله رح يطير، كله رح يطير. ايش عم بصير؟ مش إشاعات، الخبر كبير، صاحبنا من الفرح عم بيطير. وشو برأيك رح يصير؟ زين بتربح 300,000 دينار، يلا طير. جائزة أسبوعية 25,000 دينار لكل رابح على مدار 12 أسبوع. شارك مجاناً بالمسابقة عن طريق zain.jo/summer2020 أو من خلال الرمز نجمة 34 مربع أو عبر تطبيق وموقع زين. أنت ممكن تربح من الفرح تطير.